الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى. أما بعد، أهلا بكم أيها المستمعون والناظرون الفيديو. أريد البلاغ إليكم رسالة صغيرة بموضوع التاريخ. إخواني وأحبائي وتلاميذي، نحن نقول ونسمع أن أسلافنا وأجدادنا قد عملوا أعمالا كثيرة، وملوكنا وسادتنا قد بنوا العمارات العالية والمساجد الشامخة. كما نحن نقول الملك شاه جهان بنى التاج محل، والملك عادل شاه بنى جول جمبد في بيجاپور، وكذلك القلعة الحمراء وشارمينار، وهكذا العمارات الأخرى. هكذا نتذكر ونبين أمام الناس في المنابر والمجالس والمحافل والحفلات وغير ذلك. هذا الصحيح أن سادتنا وقادتنا وكبراءنا قد بنوا أي رقموا التاريخ، وهكذا وبذلوا جهودهم في الماضي. ولكن إخواني، اسمعوا بل استمعوا أن التاريخ ليس للقراءة فقط. التاريخ ليس للقراءة فقط، بل يجب علينا أن نكتب التاريخ بأنفسنا كي يقرأ أولادنا وأحفادنا وجيلنا. لما؟ أنتم تعرفون إخواني أن العالم لا ينظر إلى تاريخ أجدادنا وأسلافنا وإلى تاريخ ملوكنا وسادتنا فقط، بل أن العالم ينظر إلى تاريخنا وإلى أعمالنا. لذا إخواني، الآن السؤال من الناس ومن العالم: إلى الآن ماذا فعلنا؟ وإلى الآن ماذا بنينا؟ أين رقمنا التاريخ؟ إخواني، إلى متى نحن نقرأ تاريخ غيرنا؟ وحتى متى نحن نقرأ تاريخ الآخرين؟ أحبتي وإخوتي، صحيح لم نزل نتذكر التاريخ الماضي فقط، ومتأكد أيضا ما اجتهدنا أن نكون كاتبين وراقمين التاريخ، بل نحن متأكدون ما زلنا قارئين التاريخ فقط. لذا إخواني، لديكم وقت قليل وعمل كثير، وقت قليل وعمل كثير. وفي هذا الوقت القليل قلبوا التاريخ، وكونوا راقمين وكاتبين التاريخ، وكونوا أنفسكم التاريخ كي يتذكر الناس تاريخكم، ويقرأ وينظر العالم تاريخكم. تلاميذي، إخواني، هيا اجتهدوا ولا تضيعوا أوقاتكم. إخواني، إذا اجتهدتم واستعملتم هذه الأوقات باستعمال صحيح، أرجو أيها الأبطال منكم، أرجو منكم أيها الشبان، أرجو منكم أيها التلاميذ أن تكونوا التاريخ الذي ينتظره الزمن. الله يوفقنا أن نكون أنفسنا التاريخ ونكتب التاريخ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.